نديرو le traitement hydrafacial. هذا ماشي soin عادي، هذا c'est un traitement، علاج ديال البشره. علاش؟ لان كنديروه اولا بواحد la machine اللي هي originale، هي هذه l'hydrafacial américaine. باش كتعرف l'hydrafacial américaine، باش يعرفوها الناس الفرق بينها وبين العاديه، l'écran مكتوبة فيها hydrafacial، les traitements كاملين اللي لداخل تيكونوا hydrafacial. هادو خاليين من المواد المحافظه، هادو طبيعيين 100% وما كيديروش حساسية للجلده. من بعد les soins الناس كيجيونا تيقول لنا درنا des traitements، جاونا الحبوب مورا هذا. donc هذا c'est un système اللي كي nettoyer après chaque geste كنديروه، كيت nettoyer le système كامل باش ما كيدوش un produit اللي حنا ما بغيناهش يدوز. bien sûr بهاد le traitement كنستعملو معاه la gamme ديال نازوسكين اللي هي une gamme médicale 100%. اري اميمة هذاك.